السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. معلش سامحوني انا تعبانة شوية. ادعولي بقى بالشفا، ربنا يشفيني ويعدي الكام يوم دول على خير. معايا النهاردة حاجة كده حلوة وسهلة وبسيطة جدا. معايا لفة جلاش وهعملها بطريقة مختلفة. اول حاجة دهنت صينية بسمنة، معلقة كده ونص سمنة، وخدت نص لفة الجلاش اللي معايا ورصيتها زي ما انتوا شايفين كده في الصينية، كلها من غير توريق ولا من غير اي حاجة. تمام. بعد كده معايا هنا الحشوة اللي موجودة معايا، جوز هند وزبيب. عندك مكسرات عادية ماشي، عندك سوداني ماشي، مش عايزة تحط لها اي حشوة برضو تمام شغالة، مفيش اي مشكلة خالص. اللي يعجبك حبيبة قلبي اللي متاح عندك. نفرح نفسنا واولادنا بيه، وحاجة نحل بقنا بيها بايه، بحاجات بسيطة كده موجودة في كل بيت. بعد كده حطيت النص التاني من الجلاشة وظبطتها كده زي ما انتوا شايفين، مفيش اي زيادات. وبدأت اقطع فيها مربعات او مثلثات زي ما انتي حابة يا حبيبة قلبي. ما تنسوناش بقى طبعا في اللايك والشير وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، واتمنى اعرف رأيكم في الوصفات اللي انا بقدمها. وصلوا على النبي حبايب قلبي، طول ما انتوا واقفين كده احنا معانا الحلويات دي سهلة وبسيطة وحاجة كده بسم الله ما شاء الله. ما خدتش يا جماعة 10 دقايق مني. وبلف الجلاش والمكون التاني هتعرفوه دلوقتي، حاجة بسيطة جدا. معايا بقى هنا كوباية من السمنة السايحة. انا كنت حاطة سمنة على زبدة، طلع طعمه حلو جدا. حطيت عليها معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وبدأت اقلب فيها كويس جدا عشان ما يبقاش في اي تكتلات من البيكنج باودر. هو ده سر التوريق اللي معانا النهاردة، البيكنج باودر يا حبايب قلبي. بعد كده بدأت أسقي السمنة الصينية اللي معايا، ووزعتها كويس جدا جدا بحيث ان الصينية كلها تاخد معايا السمنة اللي انا حطيتها. زي ما انتوا شايفين كده حاجة في منتهى الجمال والسهولة، بسم الله ما شاء الله. بدأت بقى احطها كده في الفرن. طبعا من تحت استوت وخدت وش كده زي ما انتوا شايفين. طبعا طلعت سخنة. هنسمي الله بقى معايا نص كيلو لبن، وهي دي التحلية بتاعتنا النهاردة. اللي هنسقي بيها الجلاش. حطيت عليه ظرف فانيليا واربع معالق لبن، سوري 4 معالق سكر من البودرة او سكر عادي، ونقلب كويس جدا لحد ما السكر يدوب. عفوا. بعد كده زي ما انتوا شايفين اللبن معايا هيبقى بدرجة حرارة المطبخ، مش سخن ومش ساقع، متوسط. طبعا ظبطتها كده وعشان الجلاش كله يشرب اللبن معايا سبتها بتاع حوالي 5 دقايق. طبعا انا ما قدرتش ودقت منها حتى. انا عايزه اقول لكم حلوه جدا جدا، سهله وبسيطه ومكوناتها موجوده في كل بيت وطريه، بألف